كما كتعرفوا، الوفد الجزائري مع المنتخب ديالو وسط الفندق، قبل استقبلناهم بالتمر والحليب، وتقول شي واحد واش هز شي تمره، واخا المنتخب التونسي خدا التمر وشرب الحليب، فهمتي، نيتو صافيه. المنتخب الجزائري لا. اشنو دار هذا الوفد الجزائري في وسط الفندق ديالو؟ ناض غطى الصورة ديال الملك ديالنا. اش داك ليها؟ اش داك للصوره؟ انت ضيف، انت ضيف جاي تلعب كره، جاي تلعب كره، واش دخلك لشي سياسه؟ بحال قلتي دابا انت غادي ضيف عند شي واحد لدارو وكتلقى الصورة ديال باه وامو معلقين في الحيط وكتنوض كتحيدهم. هذه هي. ما فهمتش هذا الاسلوب وهذا التفكير ديالكم. كنا زعما عوالين باش نبقاو الا كانت المباريات ديالكم غنوضوا ونشجعوكم وندخلوا للماتشات ديالكم، ولكن بهذا الشيء اللي كديروا ما غاديش تطولوا، عقلوا عليها.